السلام عليكم، اشحالكم يا حلوات؟ انا سمية حارب وحياكم الله في قناتي. فيديو اليوم بيكون my top 8 عن احلى 8 ارواج باللون الاحمر. هذا الفيديو بيكون اول فيديو في سلسلة my top 8 من الارواج اللي استخدمها من لون معين. قلت ابدا السلسلة باللون الاحمر لان اللون الاحمر هو اللون طاغي، هو اللون الحلو من بين كل الارواج. فكرة هاي الفيديو بصراحة جت من ربيعاتي، اقترحوا علي ان اسوي فيديوهات سلسلة كاملة my top 5، بس انا حسيت 5 ارواج ما تكفيني، 8 رقم معقول في لون معين، مثلا my top 5 nude، بس انا سويته my top 8 مو 5. وحاولت ان انوع في الارواج، في ال finish، اذا هي drugstore او high end، يعني انوع لكم قد ما اقدر. بديت باللون الاحمر، ليش؟ لان اللون الاحمر هو اساس الروج. اول ما اخترعوا الارواج وطلعت الارواج كان اللون الاحمر هو اللون الوحيد اللي موجود، فقلت ابدا بالاحمر. اذا حبيتوا الفكرة بسوي لكم ال nude والموف، اذا تبون ارواج بالوان ثانية خبروني في ال comment تحت، وان شاء الله بتكون سلسلة جديدة خفيفة عليكم وتعيبكم. كل ما احط في هاي السلسلة فيديو بحطه في الليستة تحت اذا تبون عقب تشوفون باقي الفيديوهات. وطبعا كل روج بقول لكم شو ماركته، شو ال finish ماله، ليش انا احبه. وحاولت بعد الارواج ما تكون كلها درجه واحدة، شوي في ارواج افتح من الثاني وفي ارواج اغمق، يعني بعد انوع لكم. فتعالوا الحين نشوف هاي الثمان ارواج اللي انا احبها ودائما استخدمها. عندي الوان غيرها بس هذه اللي هي دائما ارجع لها اذا ابغى مثلا روج احمر. الارواج براويكم ال swatches علي وعلى ايدي، فخلينا نشوفها. اول روج احمر حاطتنه اليوم هذا من كيكو، ماركة كيكو من ال drugstore، اسعارها رخيصة والماركه صارت موجودة عندنا في الخليج، هذا احلى شيء فتمون تحصلونها. هذا هو اللون والدرجة 607، وهذا ال swatch على ايدي. ال finish مال هالروج ساتن، يعني مو بانه مطفي تماما ولا انه وايد مرطب، لا in between. ثباته بعد حلو، يتم ثابت بس يخف مع الاكل والشرب. هالنوعية من الارواج تثبت خلال اليوم، لكن اذا بتاكلين او بتشربين اكيد انها بتخف، فلازم تردين تعيدين عليها. اما ثاني لون ما في وايد فرق بينه وبين كيكو، هذا من بربري. ارواج بربري شوي غالية، ماركة بربري in general شوي غالية، بس وايد احب هذا الروج، وايد ثباته اقوى شوي من كيكو. اللون قلت لكم وايد قريبه منه، وفي شوية ريحه عطر حلوة، انا تعيبني هالروايح. هذا هو اللون، الدرجة 310، وهال swatch على ايدي، يعني تشوفون ترى وايد قريب من كيكو. ماركة بربري انا ما استخدم وايد من مكياجهم، بس في اشياء حلوة عندهم، ارواجهم هذه انا وحده حبيتها وعندي كم من لون منها. وهالروج من ماركة Physicians Formula. ماركة Physicians Formula مو موجودة في كل مكان عندنا، في سبينس ممكن تحصلونها بس شوي اغلى، او ممكن تطلبونها اونلاين او من تاجات الانستغرام، في وايد مواقع يبيعونها من ال drugstore، بس شوي لاحظت عندنا هنا اسعارهم شوي اغلى، يعني هذا حصلته 90 درهم تقريبا، drugstore المفروض يكون ارخص. بس الفورميلا مالت هاي الارواج ترى وايد حلوة، من الارواج المطفيه اللي تم ثابتة، شوية تخف مع الاكل والشرب بس ثابتة، ما تنشف الشفايف. وهذا الروج على فكرة حطيته كم من مرة، وعلى كل مرة اكون حاطتنه، واذا اصور فيه تسالوني عنه. بعد اللي عايبني ال applicator او فرشاته كذا شكلها سهلة، اذا تبوين ترسمين يعني روج على الشفايف بدون محدد الرسمة تطلع اضبط. وهذا هو اللون على ايدي. على فكرة شوي هذا الاحمر اغمق من الروجين اللي حطيتهم قبل. رابع روج من ماركة كحل Cosmetics، احبها هاي الماركة، ماركة كويتية، تقومون تطلبونها اونلاين واظن موجودة عند بعض التاجرات، وبعد موجودة في تريانو في ابو ظبي. اللي عايبني في هالارواج انها على شكل قلم، فما تحتاجين محدد، اسهل في الرسم. وهذه مطفية، ثباتها بعد وايد زين، ما تنشف الشفايف. هذا هو اللون، تشوفون اللون وايد حلو. ماركة كحل تعتبر in between بين ال drugstore وال high end. وهال swatch للون من Make Up For Ever درجة 403. على فكرة بنات هالارواج انا وايد احبها، هاي الارواج وارواج سيفورا اللي هي من brand سيفورا، تقريبا نفس التركيبة بس سيفورا ارخص طبعا. وايد حلوة على الشفايف، ما تجفف لكن التم ثابتة، تخف شوي مع الاكل والشرب، بس حتى يوم تخف ما تسوي هاي الحركة. بعض الارواج المطفية تسوي هالحركة انه من داخل تختفي تماما ومن برا التم موجودة، شكلها مو بحلو. لا، ارواج Make Up For Ever ما يسوون هالشيء، وارواج سيفورا بسوي لكم فيديو كامل lip swatches عن الارواج اللي عندي لان عندي مجموعة. بس اذا بعد تبون روج احمر من سيفورا درجة 14 ال best عندها، فهذا بعد وايد حلو. بعد ال applicator عملية كذا، بس من تحطينه لازم تتريين مال دقايق وخلاص ينشف. وهال swatch على ايدي. هذا روج من ColourPop. وايد بنات احب ارواج ColourPop وايد، وتعرفون ايش كثر دوم اتكلم عنهم، وعندي فيديو swatches لكل ارواج ColourPop اللي عندي، اظن عندي 11 او 12 لون، هالكثر انا احبهم. هذا واحد منهم اللي هو Liquid Courage. ال finish ماله مطفي، ثباته بعد وايد زين، بس مو بالمطفي اللي يجفف الشفايف. وهال swatch علي، تشوفون درجات الاحمر اللي انا استخدمها، هاي الدرجات اللي انا تناسبني واحس تناسب ترى اغلب البنات. ارواج ColourPop اطلبهم عادة من موقعهم مباشرة، وسعر الروج الواحد 5 او 6 دولارات شيء كذا، واحيانا بعد عندهم offer ات بعد تحصلينهم بسعر ارخص. بنات جودتهم ممتازة، اذا تقدرين تطلبين من موقعهم ارخص من كلارنس. استحي اقول لكم صراحة ان هذا كنت خلصته ورديت اشتريت منه. وايد بنات احبه، وايد احبه، لانه في نسبه ترطيب، ثباته مو بهالكثر ترى، بسرعة يخف، يعني خلال ساعتين ثلاث يخف حتى لو ما اكلتي، بس ترطيبه وايد حلو على الشفايف، وحتى يوم يخف يخلي اثر حلو على الشفايف. وايد بنات احبه. الدرجة 135 Dark Cherry. هال line من كلارنس حلوة ارواجهم، عندهم كذا line هم، بس هالشكل اللي هم فيهم نسبه ترطيب. وهال swatch على ايدي حتى تشوفون كيف انه فيه لمعه، بس بنات وايد وايد حلو، وايد احبه. ما يستوي اتكلم عن الارواج بدون ما يبلكم روج من ماك، لكن ما يبتلكم من ارواج ماك العادية الكلاسيك، يبتلكم المطفيه. ليش؟ في ماك عندهم وايد روج مشهور، اظن كل البنات عندهم، اللي هو Ruby Woo. عندي، لكن خل اكون وياكم واضحه، هالفيديو عن الارواج اللي انا دايما دايما استخدمها، وعندي على فكرة في أرواج ثانية بدرجات الأحمر مختلفة، شيء أفتح وشيء أغمج، لكن مو بشكل دايم أستخدمهم. هذيلا الثمانية اللي ذكرت لكم إياهم في هالفيديو أستخدمهم دايما. Ruby Woo ناشف، وايد ناشف بالنسبة لي أنا، فما أستخدمه إلا نادرا، فعشان كذا هاي الأرواج اللي اليوم شاركتكم إياها كلها أستخدمها بشكل دوري. هذا من ماك اللي هم أرواج Retro Matte. هاي الدرجة بالذات Dance With Me وايد بنات أحبها. الدرجة أحمر على نوعا ما وردي، مو واضحة وايد في التصوير طالعة احمر احمر، بس هي على الطبيعة لا، رد شوي على وردي على فوشي. وايد وايد احب ارواج ماك retro، وهاي الدرجة بالذات وايد احبها. مع الاكل والشرب نوعا ما تخف، بس بعدها ثابتة. يمكن من بين الارواج كلهم اكثر ارواج ثابتة هذه ومال كحل Cosmetics، فهاي الدرجة كان لازم احط لكم اياها. ال applicator بعد مالهم وايد تعيبني، وايد قريبة من ال applicator مالت Physicians Formula، وما تحتاجين على فكرة غير طبقة واحدة، ما تحتاجين طبقتين علشان اللون يبين. وهال swatch ماله. وهذه يا حلوات my top 8 من الارواج اللي بالدرجة الحمراء، الارواج اللي انا دائما استخدمها. لاحظتوا الارواج وايد قريبه من بعض، بس انا كذا احب. اذا عيبتكم الفكره، اذا عندكم ملاحظات اكتبوا لي اياها كلها في ال comment تحت، وشو الفيديو الثاني اللي تبوني اسوي لكم اياه في هاي السلسله. وبعد اذا عيبكم الفيديو لا تنسون ال like تشجيع لي، ال subscribe، وتهوسون على علامة الجرس عشان يوصلكم كل جديد ينزل على قناتي. مع السلامه.